الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نبدأ الأسئلة إن شاء الله. فأرجو أن تكونوا حفظتم جيدا. نعم إن شاء الله، لأن مرة سابقة يتكلمون باللغة العربية. نعم. إن شاء الله نتدرب شيئا فشيئا. وأحاول أن أجهد بصوتي إن شاء الله. فنبدأ الأسئلة. الحديث من السادس إلى الثامن. من السادس إلى الثامن 3 أحاديث. طيب، فنبدأ اليوم من الطالبات ويكون بالترتيب إن شاء الله. كما قلت لا أعرف أسماءكم، فالجواب يكون بالترتيب. فالسؤال الأول عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم. أكملي الحديث. فإن الظلم اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم حملهم على سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم واستحلوا. رواه البخاري ومسلم في أحمد وأحمد في المسند. طيب، هناك ملاحظة. قلت رواه البخاري، هل هذا الحديث ذكره الإمام البخاري في صحيحه؟ لأن لما نقول رواه البخاري فعادة ما نقصد رواه البخاري في صحيحه. فهذا الحديث هل ذكره البخاري في صحيحه؟ لا، بل ذكره في الأدب المفرد. أدب المفرد كتاب آخر. أدب المفرد هذا كتاب للإمام البخاري، كتاب آخر ليس صحيح البخاري. الكتاب الذي يعتبر أصح الكتاب بعد كتاب الله هو صحيح البخاري، وليس كتاب أدب المفرد. أدب المفرد فيه أحاديث صحيحة وضعيفة، ولكن البخاري ليس فيها الأحاديث كلها صحيح. فيه صحيحة. طيب، رواه مسلم والبخاري في الأدب المفرد. فلهذا السبب المؤلف ذكر المسلم أولا، رواه مسلم، وما ذكر البخاري، لأن هذا الحديث رواه مسلم وهو أصح من البخاري في أدب المفرد. واضح؟ نعم. تمام. التي بعدها اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف في باب من كلام كمال الإيمان. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى يحب لجاره أو قال لأخيه ما يحب لنفسه. رواه متفق عليه ورواه مسلم. متفق عليه فيه يشمل البخاري ومسلم. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. نعم، وهذا شيء جيد، وهذا لفظ مسلم. طيب، ما شاء الله. اذكري الحديث الطالبة التي بعدها، الحديث الذي ذكره المؤلف في باب من حقوق المسلم. من حقوق المسلم. عن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم. ولمسلم
أيضا عنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها ثم زر أهل بيت من جيرانك فأصبهم منها بمعروف. جيد. طيب أوكي. الطالبة التي بعدها عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيدي. أكملي الحديث. والذي نفسي بيدي لا يؤمن أبدا عبد شيئا لا يؤمن عبد حتى لا يؤمن عبد يحب يحبون حتى يحب أكملي. حتى يحب مم. من الجيران لجاره جاره أو قال لأخيه أو قال لأخيه ما يحب لنفسه ما يحب لنفسه. متفق عليه. وهذا وهذا لفظ مسلم. ايش هذا وهذا لفظ المسلم؟ لأن الحديث هذا في البخاري بلفظ مختلف وليس بهذه الألفاظ. معناهما واحد ولكن الألفاظ مختلفة. فهذا الحديث من ألفاظ مسلم، وهذا الحديث موجود في البخاري ولكن بألفاظ مختلفة. طيب الطالبة التي بعدها عن أبي ذر رضي الله عنه قال لي النبي صلى الله عليه وسلم لا تحقرن من المعروف شيئا. أكملي. ولو أن تلقى أخاك. فأصبهم منها بمعروف. طيب الطالبة التي بعدها عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتقوا الظلم. أكملي الحديث. واستحلوا في الأدب المفرد وأحمد في المسند. ما هو المسند؟ كتاب من تخريج أحمد بن حنبل. المسند يطلق على كتاب حديث يذكر المؤلف فيه بأحاديث بترتيب الصحابة، أحاديث الصحابة مرتبة، ليس بالموضوعات. على حديث لا يذكر بالموضوعات، كتاب الإيمان، كتاب الصلاة، كتاب الزكاة، ليست بهذا الترتيب، بل بأسماء الصحابة، ما رواه أبو بكر، ما رواه عمر، وما رواه عثمان، وما رواه أبو هريرة، هكذا. هذا يقولون هذا يطلق عليه المسند. طيب الطالبة التي بعدها اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف من كمال الإيمان، في باب من كمال الإيمان. قال والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب. ما دام حتى ففعل المضارع ينصب.
حتى يحب. حتى يحب لجاره أو قال لأخيه ما يريد لنفسه. رواه متفق عليه وهذه لفظ لمسلم. طيب، الطالبة التي بعدها عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا. أكمل الحديث. فانظر أهل بيت ثم انظر أهل بيت من جيرانك فأصبهم من المعروف شيئا. ما شاء الله. فأصيبهم منها بمعروف. طيب، الطالبة التي بعدها اذكري الحديث الذي ذكره المؤلف في باب التحذير من الظلم والشح. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قولي هذا بالعربية. ما حفظت الحديث. أقرأها بالنظر. نعم، أقرأ الحديث. حملهم في المسند. طيب، الطالبة التي بعدها اذكري الحديث من باب حديث الذي ذكره المؤلف في باب من كمال الإيمان. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن والذي نفسي بيده والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره أو قال لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه ورواه مسلم. وهذا لفظ مسلم. طيب، هناك طالبة اذكري أي حديث من مثل هذه الأحاديث. أي حديث أي حديث من هذه الثلاثة، حديثا واحدا من هذه الثلاثة. من حقوق المسلم عن أبي ذر رضي الله عنه قال عن أبي ذر، من حقوق المسلم عن أبي ذر. طيب، عن أبي ذر لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. رواه مسلم وأيضا ولمسلم أيضا. عنه رضي الله عنه فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا طبخت مرقة فأكثر
ماءها. ثم انظر أهل بيت من جيرانك فأصبهم منها بمعروف. طيب الطالبة التي بعدها عن لا عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتقوا الظلم. هل تحفظين هذا الحديث؟ هل تحفظين جيدا هذا الحديث؟ إذا أنت ما حفظتي طيب اذكري أي حديث. طيب والذي نفسي بيده عبد يحب لجاره أو قال لأخيه ما يحب لنفسه. رواه متفق عليه. متفق عليه. طيب هل في طالبة؟ طيب فنسأل من الطلاب اذكر الحديث الذي ذكره المؤلف في باب من كمال الإيمان. عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره او قال لاخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. وهذا لفظ مسلم. طيب أكمل الحديث يا شيخ. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتقوا الظلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم واتقوا الشح والشح أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. رواه مسلم والبخاري في الأدب المفرد والبخاري في أدب المفرد وفي مسلم وأحمد في المسند. هل تسأل في الامتحان رواه البخاري؟ أفضل أن تكتب تخريج ولكن ليس ضروريا في الامتحان إن شاء الله. في الامتحان إذا هناك سؤال بالتخريج فتكتب التخريج. إذا في السؤال ما موجود التخريج فلا ما يحتاج أن تذكر. ولكن في الحفظ مطلوب أن تحفظ. طيب أنا أنس من كمال الإيمان. تفضل. عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيديه لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره أو قال أخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. طيب الحديث الذي ذكره المؤلف في باب من حقوق المسلم. عن أبي ذر لا تحقرن بالمعروف شيئا ولو أن تلقي أخاك
رواه مسلم أيضا ولمسلم أيضا ولمسلم أيضا أنه عمر قال إذا طبخت مرقة فأكثر ماء طيب ثم لأهل بيت جيران من جيراني جيران فأصبهم فصبهم منها منها بمعروف. طيب اذكر الحديث الذي ذكره المؤلف التحذير من الظلم والشح. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. رواه مسلم والبخاري في الأدب المفرد وأحمد في المسند. طيب ما شاء الله. اذكر الحديث الذي ذكره المؤلف في باب من كمال الإيمان. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لأخيه أو قال لي حتى يحب لجاره أو قال لأخيه. رواه متفق عليه. ما يحب لنفسه. ما يحب لنفسه متفق عليه. طيب نبدأ الأسئلة في شرح المفردات وأهم الفوائد. فنبدأ من الطالبات. الكلمات وأهم الفوائد. ما معنى المعروف؟ ما معنى المعروف؟ ما تعرف الناس على حسنه شرعا وعقلا. على حسنه شرعا وعقلا. طيب اذكري فائدة من أهم فوائد باب من حقوق المسلم، من باب حقوق المسلم. أي فائدة؟ أو فائدة من حديث لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. اذكري أي فائدة من هذا الحديث؟ وجوب على المسلم أن يفعل المعروف المعروف ما وجد إلى ذلك سبيلا. على ذلك سبيلا. الطالبة التي بعدها. ما معنى لا تحقرن؟ طيب اذكري فائدة من فوائد هذا الحديث لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. أي فائدة من حقوق المسلم؟ لا تحقرن من المعروف شيئا. طيب ما شاء الله. الحديث الطالبة التي بعدها. ما معنى والذي نفسي بيده؟ وإن شاء أن يتركها تركها. طيب اذكري فائدة من فوائد هذا الحديث والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره أو قال لأخيه ما يحب لنفسه. نعم الإيمان يزيد وينقص. طيب ما شاء الله. الطالبة التي بعدها. ما معنى اتقوا؟ معنى اتقوا احذروا. احذروا. طيب هناك فائدة تحذير النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الظلم والشح. تحذير النبي صلى الله عليه وسلم أمته من الظلم والشح. في أي باب هذه الفائدة؟ الباب من ترك من الشح التحذير من الظلم والشح. التحذير من الظلم والشح.
طيب الطالبة التي بعدها، ما معنى الظلم؟ التعدي ومجاوزة الحد. نعم. طيب اذكري فائدة من فوائد هذا الحديث، اتقوا الظلم إلى آخره. وجوب أخذ العبرة. طيب مما وقع للأمم السابقة. نعم. ما معنى سفكوا دماءهم؟ الطالبة التي بعدها. ظلما وعدوانا. طيب هناك فائدة ذكرها المؤلف، أن الظلم يمنع صاحبه من مرافقة الصالحين يوم القيامة. الظلم في باب التحذير من الظلم والشح. متأكدة؟ متأكدة؟ طيب ما معنى الطالبة التي بعدها، ما معنى بوجه طلق؟ متهلل. طيب اذكري فائدة من فوائد باب من حقوق المسلم. لا، من حقوق المسلم، من باب حقوق المسلم، أو ما ذكر المؤلف في حديث لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. استحباب طيب الكلام وطلاقة الوجه خالصا لله، خالصا لله. طيب الطالبة التي بعدها، ما معنى المرقة؟ الماء. طيب فيه اللحم فصار دسما. طيب هل هذه الفائدة التأكيد على حق المسلم ولا سيما حق الجاري، التأكيد على حق المسلم ولا سيما حق الجاري، هل هذه الفائدة من باب التحذير من الظلم والشح؟ هل هذه الفائدة من باب التحذير من الظلم والشح؟ التأكيد على حق المسلم ولا سيما حق الجاري. ليس من باب التحذير من الظلم والشح، صح؟ زين، من أي باب؟ من حقوق المسلم. طيب الطالبة التي بعدها، ما معنى الشح؟ ما معنى الشح؟ البخل مع شدة الحرص. طيب اذكري فائدة من فوائد باب تحذير من الظلم والشح. طيب ولكن في الامتحان لا أسألكم السؤال هكذا، بل أذكر الحديث ولا أذكر الباب. بالنسبة للفوائد أذكر الحديث وأسأل فائدة من الفوائد أو فوائد، ولكن مع ذكر الحديث وليس مع ذكر الباب، لأن الحديث مهم. من الحديث نأخذ الفوائد. أحمد من أي فائدة يعني؟ المذكور في الكتاب فقط، ليس من عندنا. لا من أي؟ من كتاب. نعم من كتاب. المعتمد الفوائد التي ذكرت في الكتاب فقط. علينا أن نحفظ الباب أيضا. نعم ممكن هناك يكون سؤال في أي باب ذكر هذا الحديث والذي نفسي بيده، هكذا يعني. نعم هناك أسئلة تكون في اللغة الأردية،
وتكون أسئلة في اللغة الأسئلة كاملة تكون في اللغة العربية الأسئلة، ولكن الجواب المطلوب يكون في اللغة العربية وفي الأردية أيضا. سأحددكم إن شاء الله، سأحددكم. طيب، ما معنى استحلوا محارمهم؟ الطالبة التي بعدها استحلوا محارمهم. ما سمعت؟ ما حفظت شرح المفردات؟ طيب، انظري الكتاب واقرأي ما معنى استحلوا محارمهم. اقرأي من الكتاب. استباحوا فعل استباحوا فعل ما حرم الله عليهم. ما معنى؟ اذكريها باللغة الأردية. عليهم. لا، طيب، اذكري باللغة الأردية ما معنى استباحوا فعل ما حرم الله عليهم. ما معنى في اللغة الأردية؟ طيب، اذكري فائدة من فوائد هذا الحديث. اتقوا الظلم إلى آخره. بيان رحمة النبي صلى الله عليه وسلم بأمته. طيب، الطالبة التي بعدها ما معنى لا تحقرن؟ لا تصغرن، لا تستصغرن، لا تستصغرن. طيب، اذكري فائدة من فوائد هذا الحديث. لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. ولا سيما حق الجار. طيب، الطالبة التي بعدها اتقوا. ما معنى اتقوا؟ احذروا. معنى اتقوا احذروا. طيب، اذكري فائدة من فوائد الحديث اتقوا الظلم. نعم. أمته من الظلم والشح. طيب، الطالبة التي بعدها ما معنى الظلم؟ طيب، نصر من الطلاب. ما معنى لا يؤمن؟ لا يؤمن، لا يكمل الإيمان. طيب، لا يكمل إيمانه. التصديق. والإيمان تصديق بالجنان. التصديق بالجنان يعني بالقلب، والنطق باللسان، والعمل بالأركان. أوكي، ممكن تذكر فائدة من فوائد الحديث هذا؟ والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لأخيه أو قال لجاره ما يحب لنفسه. فائدة من فوائد هذا الحديث. عظم حق المسلم. عظم حق المسلم ووجوب محبته والنصح له السر والعلن. في السر والعلن. في السر والعلن. طيب، ما معنى أصبهم منها؟ أصبهم منها. أعطاهم منها. أعطهم منها. أعطهم منها واجعل لهم نصيبا. واجعل لهم نصيبا منها. طيب، هل تحفظ فوائد من هذا الحديث؟ أصل ما حفظت ولكن حصلت. طيب، اذكر فائدة من فوائد هذا الحديث. لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق.
वजूब हक़ मुस्लिम अल मुस्लिम मा वजूब اقرأ اقرأ بالنظر إلى الكتاب. على المسلم أن يفعل المعروف ما وجد إلى ذلك سبيلا. طيب اقرأ الشيخ. أي معنى من الفوائد؟ أي معنى من المفردات؟ لا يؤمن. نعم. أي لا أي يكمل إيمانه. لا يكمل إيمانه. طيب اذكر فائدة، اقرأ الفائدة. فائدة الإيمان يزيد وينقص. أهم الفوائد الإيمان يزيد وينقص. الإيمان يزيد وينقص. طيب ما معنى المعروف؟ المعروف ما تعارف الناس على حسنه شرعا وعقلا. ما تعارف الناس. طيب تعاهد الجيران فيما بينهم بالطعام وغيره. ما معنى هذا في الأردو، في اللغة الأردية؟ تعاهد الجيران. صحيح هذا الترجمة؟ اهتمام करना चाहिए. एहतिमाम करना. एहतमाम करना चाहिए. एहतिमाम पड़ोसियों का एहतिमाम करें. आप पड़ोसियों का आपस में एहतिमाम करना, खाने और दूसरी चीज़ें आपस में देते हुए. ये एग्रीमेंट नहीं है, बस ये ताहफ़ुज़ का. हाँ, ये एग्रीमेंट के माने नहीं, एहतिमाम के माने. طيب एहतमाम करना अपनी तरफ से. الطالب التالي ما معنى المرقة؟ هو الماء. الماء المرقة. الثاني ما حفظت هذا؟ السادس والثامن. طيب ما معنى والذي نفسي بيدي؟ أي أقسم. بالله الذي نفسي بيده إن شاء أن يأخذها أخذها وإن شاء أن يتركها تركها. أوكي. طيب أذكر فائدة من فوائد هذا الحديث. الإيمان يزيد وينقص. الطالب الذي بعده ما معنى الشح؟ الشح البخل مع شدة الحرص. طيب اذكر فائدة من فوائد الحديث. اتقوا الظلم. إن الظلم يمنع صاحبه لمرافقة الصالحين يوم القيامة. ما شاء الله. طيب نكتفي بهذا إن شاء الله. और इसमें असल मकसूद ये है कि हम लोग जो है अरबी ज़बान में तदरीब ज़रूर लेंगे गुफ्तगू करने की, क्योंकि जब तक हम बात नहीं करेंगे तब तक उसको सीख नहीं पाएंगे. इंसान माहौल से सीखता है, इल्म के मुकाबले में माहौल से ज़्यादा सीखता है. अगर इंसान के पास इल्म भी हो लेकिन अगर बातचीत करने का माहौल न हो तो नहीं सीखता हो. ठीक है, तो मकसद ये है कि हम लोग जो है कुछ तरबियत लें इस बात की कि आपस में अरबी ज़बान बात कर सके. ये मकसद है और इसके लिए हम लोग आइंदा मरहले में कोई तरतीब ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह. नफ्सुल हदीस वला हदीस वाहिद यानी. सही. और मैं आपको इम्तिहान के बारे में बता दूं कि पूरे 15 हदीस याद करने हैं. हदीसें पूरी याद करेंगे, ठीक है, और तर्जुमे के साथ. अलबत्ता 7 अहदीस, पहली हदीस से लेकर 7 अहदीस तक ऐसे सवाल आएंगे जिसके जवाब आपको अरबी में ही देने होंगे. मिसाल के तौर पर आपसे 7वीं हदीस के बारे में अगर ये पूछा जाए तो ये पूछा जा सकता है हदीस देकर कि उस्कुर अल हदीस अल्लज़ी ज़करहुल मुअल्लिफ मिन बाबी हुकूकुल मुस्लिम, मिन बाबी हुकूकुल मुस्लिम, ऐसा सवाल हो सकता है. या फिर ये कि उस्कुर फ़ाइदा मिन फ़वाइद ला तहक़िरन मिनल मारूफ़ शैअन, इस तरह.
यानी पहली हदीस से लेकर 7 हदीस तक, 1 से लेकर 7 तक ऐसे सवाल होंगे जिसके जवाब आपको अरबी ही में देने होंगे। 8वीं हदीस से लेकर 15वीं हदीस तक ऐसे सवाल होंगे जिसके जवाब आप उर्दू में देंगे। बस इतनी आसानी में पैदा कर रहा हूँ। 8 से लेकर 15 तक सवाल तो अरबी, पूरे अरबी ही में होंगे, सवालात अरबी ही में किए जाएंगे, लेकिन आपसे जवाब वहाँ उर्दू में मतलूब होंगे। तो पहली बात यह है कि हिफ्ज़ जो है सारे अहादीस करने हैं तर्जुमे के साथ, और दूसरी बात यह है कि पहले सवाल से, पहली हदीस से लेकर 7वीं हदीस तक वो सवालात होंगे जिनके जवाब आपको अरबी ही में देने हैं, और 8 से लेकर 15 तक ऐसे सवालात होंगे जिनके जवाब आपको उर्दू में देने होंगे इंशाअल्लाह। और फ़िक़्ह में जो सवालात हैं उनके जवाब आप उर्दू में देंगे, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन सवालात अरबी में होंगे। फ़िक़्ह में भी सवालात अरबी ही में होंगे, लेकिन जवाब आप उर्दू में देंगे या दे सकेंगे। और तारीख़ में भी सवालात अरबी ही में होंगे, लेकिन उनके जवाब आप उर्दू में दे सकेंगे। तारीख़ के सवालात और फ़िक़्ह के सवालात तो तीनों किताबों में हम लोग अरबी ही में करेंगे, लेकिन फ़िक़्ह में और तारीख़ में आप लोग पूरे सवालात के जवाब दे सकते हैं उर्दू ज़बान में, लेकिन हदीस में जो कुछ सवालात ऐसे होंगे जो सिर्फ अरबी ही में दिए जाएंगे। जी हाँ, तारीख़ में हमसे तारीख़ के सवालात तारीख़ में अरबी ही में पूछेंगे, लेकिन जवाबात उसके उर्दू में होंगे। हाँ, तारीख़ में इतनी बात ज़रूर है कि जो सवालात हैं, अगर वो सवालात में कोई डेट है तो उसमें डेट भी पूछी जाएगी। आपके पूरे जवाबात का ताल्लुक सिर्फ सवालात ही से होगा, सवालात से बाहर हम नहीं जाएंगे इंशाअल्लाह। जो आखिरी में जो सवालात हैं, मेरे ख्याल से 15 सवालात हैं क्या? हाँ, तो वो 15 सवालात से हम बाहर नहीं जाएंगे। 15 में फिर उसमें कोई चॉइस मेरे ख्याल से उसमें, हाँ आप पेपर में बोल रहे हैं? हाँ, पेपर में देंगे इंशाअल्लाह, पेपर में तो रहेगी उसमें, लेकिन ये पूरे 15 हमारे हिसाब में शामिल हैं। लेकिन जो सवालात बनाए जाएंगे उसमें कहीं ना कहीं इख्तियार तो यकीनन होगा इंशाअल्लाह। वक्त मिलेगा तो करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, आइंदा कौन कौन सी चीज़ है? आइंदा तो इम्तिहान है ना, पहला इम्तिहान मेरे तफसीर का है, तो उसके बाद आपको जो टाइम टेबल है उसी हिसाब से होंगे। जी मैं ये तो बता देना आपको, हमारा जो उसका निज़ाम होगा, अलबत्ता सवालात किस टाइप के होंगे अरबी ज़बान में फ़िक़्ह के, मैं आपको फ़िक़्ह के सबक के बाद बताऊंगा इंशाअल्लाह। हदीस का तो हम लोग कर चुके हैं, हदीस के सवालात इसी तरह के होंगे, हदीस में कोई फ़र्क नहीं है। ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इम्तिहान रहेगा। फ़िक़्ह के सवालात मैं आपको इंशाअल्लाह आखिरी में बताऊँगा अंदाज़ क्या होगा, बल्कि फ़िक़्ह के सवालात का अंदाज़ है मैं बताऊँगा आखिरी में इंशाअल्लाह। वो मेरे ख्याल से हम लोग बाद में बताएंगे वो चीज़, हो सकता पढ़ाई भी हो, एग्ज़ाम भी हो, लेकिन इंशाल्लाह उसका जिक्र करेंगे बाद में। अभी उस बारे में कोई बात नहीं हुई। इम्तिहान है ये तो यकीनी बात है, लेकिन उसके साथ जो है क्लास भी होगी या नहीं होगी इंशाल्लाह बाद में बताएंगे उस बारे में। और फ़िक़्ह का जो इम्तिहान है कौन से सबक से है, ज़रा अच्छी तरह ताकीद कर लीजिए और लिख लीजिए। देखिए फ़िक़्ह का इम्तिहान कहाँ से कहाँ तक है, लिख लीजिए। कहाँ से है? बाबु ज़कातुल फ़ित्र, ये आखिरी सबक है। पहला सबक कौन सा है? बाबुल इमामा। देखिए आप लोग अच्छी तरह लिख लीजिए, बाबुल इमामा से बाबुल इमामा ये इम्तिहान में शामिल है, बाबुल इमामा से लेकर बाबु ज़कातुल फ़ित्री। ठीक।